السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ انا عبير من قناة تركات في الاكلات. هنعمل النهاردة مع بعض وصفة يعني مكوناتها موجودة في كل بيت، هتقومي تعملها دلوقتي حالا، وكمان هتدفي بيتك وهتعجب ولادك. هنعمل مع بعض بسكوت اليانسون بطريقة سهلة وبسيطة، وكمان في الخلاط من غير ولا عجن ولا اي حاجة. سهل جدا وبسيط، يعني اللي بيقولوا عليه السهل الممتنع. انزلوا بقى حطوا لايك واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس عشان يوصل لكم مني كل جديد من قناة تركات في الاكلات. يلا مع بعض نبدأ الفيديو، وانزلوا حطوا اللايك قبل ما تنسوا، ما تبقوش بخلة. يلا مع بعض نبدأ بسم الله. المقادير بتاعتنا سهلة وبسيطة، هنقولها مع بعض كده وهسيبها لكم في صندوق الوصف برضو. هنجيب الخلاط بتاعنا ونضيف فيه 4 بيضات كاملين، ومعاهم 2 باكت فانيليا، ممكن نستخدم فانيليا سايلة، وكمان ممكن نستبدلها ببشر برتقال زي ما انتوا حابين، الطعم اللي انتوا حابينه. بس ساعتها في المرحلة دي مش هنضيف اليانسون. وكمان 1.25 كوباية من السكر، وكمان 1 كوباية من الزيت. الزيت يكون من نوع كويس. وعايزه اقول لكم ان ميزه البسكوت ده مقاديره سهله جدا وسهل وبسيط وما بياخدش وقت خالص. هنبتدي نضرب البيض والسكر والزيت والفانيليا مع بعض ويبقوا بالشكل ده. هنضيفهم في بول عندنا، وهنستخدم معاهم المقادير ديت 3 كوبايات من الدقيق وهو 400 جرام، وهنحط رشه ملح بسيطه، يعني حاجه كده زي ما شفتوها على طرف المعلقه زي ما بيقولوا. وكمان الدقيق بتاعنا نخلينه كويس. وكمان هنستخدم باكت من البيكنج باودر. البسكوت دوت طريقته شبيهة جدا بالكيكة وطعمه ممتاز جدا، ان شاء الله يعجبكم. وطبعا هنضيف الدقيق بالتدريج زي ما تعودنا، عشان خاطر طبعا كل دقيق هنشوف هيحتاج قد ايه سوائل مننا على حسب نوعية الدقيق. في المرحلة دي كمان هنضيف معلقة كبيرة من اليانسون. عايزه اقول لكم اليانسون طعمه جميل جدا، ممكن كمان تضيفي لو انت بتحبي اليانسون تضيفوا 1.5 معلقة كبار، بيدي طعم رائع جدا مع التحميص والفرن، بيكون طعمه جميل قوي. انا حطيت كده زي ما شفتوا معلقه كبيره من البيكنج باودر، وكمان 1 كوبايه من الدقيق، وكمان معلقه كبيره من اليانسون. وهبتدي اقلب كده بالسباتيولا زي ما انتم شايفين. انا الكميه دي خدت معايا 400 جرام من الدقيق، اللي هو ما يعادل 3 كوبايات من الكوبايات المعياريه. وابتدي كده اقلب، كل ما الدقيق يختفي هنقلب كده بالشكل ده. طبعا البسكوت في المرحله ديت ممكن تستبدليه باليانسون، لو انتوا مش بتحبوا اليانسون ممكن تحطي قرفه، ممكن زي ما قلت لكم تحطوا برتقان، بشر برتقان، يبقى بسكوت بالبرتقان بالقرفة باليانسون. حاجة كده طعمها جميل ومفيدة، وكمان حلوة قوي في الجو دوت مع كوباية شاي، يا سلام. زي ما حضراتكم شايفين كده هي شكلها عامل زي الكيكة. هي القوام بتاعها مش بيكون زي اي عجينة بسكوت بتكون يابسة، لا، هتشوفوا دلوقتي القوام اللي احنا هنوصله. تابعوا معايا الفيديو. في المرحلة دي 3 كوباية مش هضيفها كلها، ضفت نصها زي ما انتوا شفتوا كده معايا. وهنشوف برضو لحد ما نوصل للقوام اللي احنا محتاجين. هنقلب، ما تقلقوش لسه هتمتص كل الدقيق ده. كده الخليط بتاعنا خدت 3 كوبايات. بصوا القوام، هو ده القوام اللي احنا عايزينه. تمام كده العجينة بقت جاهزة معانا. هنبتدي نجيب صينية وندهنها كويس جدا زيت. دي الصينية المربعة، اكبر صينية عندك. وهنبتدي نضيف فيها الخليط، ونخلي بالنا عشان هو بيكون بيلزق شوية. فهقول لكم هتعملوا ايه عشان خاطر تحطوا العجينة وتسووها كويس. هننزلها كده بالسباتيولا عشان بتلم كويس الخليط بتاعنا كله، عشان ما نهدرش اي حاجة. كده نزلنا الخليط كله. هبتدي بقى كده دهنت الاسباتيولا زيت وهبتدي افردها، فلقيت ان اسهل من فرد بايدينا. دهنت ايدي زيت وهبتدي كده افردها بالشكل ده كده. بتتفرد بكل سهولة. بسكويت هش جدا وسهل وبسيط،
مفيش ولا اسهل من كده. اهو بندهن ايدينا زيت ونبتدي نفردها كده بالتساوي. نحاول بس ان تكون العجينة متساوية، ما تكونش حتة مرتفعة وحتة منخفضة، عشان يطلع كله سوا واحد. بصوا هي كمان بتتفرد بسهولة عشان الزيت، وما تقلقوش هو الزيت بتاعه مظبوط جدا. وده شكلها النهائي. طبعا انا ولعت على الفرن سخن عقبال ما حضرته لانه ما خدش وقت. هنبتدي ندخلها على الفرن على درجة حرارة 170، وهتاخد حوالي يعني من تلت ساعة لنص ساعة على حسب الفرن بتاعك. وده كان شكلها لما طلعت. طبعا هديت شوية، هقلبها على شبكة التهوية بالشكل ده، وهنسيبها لحد ما تبرد خالص. مش عايزاها تبرد برضو قوي عشان خاطر ما ينشفش مننا، لان دوت مش كيكة بسكوت، فهيبقى معرض ان هو هينشف من الهواء. هنيجي نقطعه عشان نشكله هتلاقيه بيتفتفت مننا، فانا مش عايزاه برضو يبرد قوي. انزلوا بقى حطوا لايك قبل ما تنسوا لو عجبكم الفيديو. هبتدي كده اجيب الطرنش بتاعي السكينة المشرشرة، وهبتدي اقطعهم ل3 قطع متساويين بالشكل ده. ونخلي بالنا كويس جدا عشان خاطر ما يتفتفتش مننا وما نهدروش، لان هو بيكون يعني ناشف شوية، يعني مش ناشف، مقرمش يعني شوية كده من بره، مش زي الكيكة العادية. بصوا 3 قطع متساويين تمام كده. هيعمل معايا كمان كمية وفيرة، وهنشوف مع بعض في نهاية الفيديو هيعمل معانا قد ايه. تابعوا معانا الفيديو، يلا مع بعض نشوف هنقطعه ازاي. بالشكل ده كده نكون قطع رفيعة مش سميكة. هو اول واحدة دي جت عريضة مني شوية، بس انا قسمت كل واحدة من دول 2 تاني عشان يطلع خفيف مش عريض. بصوا بالشكل ده كده. ده تاني جزء. بصوا انا سرعت لكم الحتة دي عشان مش مستاهلة يعني. وبقى بالشكل ده هنحطه يعني نخليه قريب جدا من بعض، عشان انا برضو مش عايزة الجناب تحمر. انا هديله تحميصة كده في الفرن هتخليه بقى مقرمش وجميل زي ما حضراتكم شايفين اهو. خد القرمشة حاجة كده خيال، وريحته مش عايزة اقول لكم. اليانسون لما بيتحمص بيدي ريحة جميلة جدا، كان قالب ريحة البيت، حاجة يعني تحفة. بصوا ده الشكل النهائي من 3 كوبايات دقيق، يعني اقل من نص كيلو دقيق. ما شاء الله عمل الكمية دي بمكونات موجودة في كل بيت. بصوا مقرمش، هو برضو مدي شبه الفايش شوية، بس في الطعم طبعا مختلف، طعمه بسكوت يعني. بصوا كمية كبيرة على فكرة. الشبكة التهوية عليها كل صف 2 فوق بعض. من 400 جرام دقيق عملنا ما شاء الله كل الكمية دي. وحاجة كمان موجودة ومتوفرة عندنا في البيت، ومكوناته سهلة جدا وبسيطة ومش مكلف خالص، وكمان طريقته سهلة جدا. بصوا ما شاء الله هش ازاي ومقرمش. انزلوا بقى حطوا لايك واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس لو لسه اول مرة تشوفوني عشان يوصل لكم مني كل جديد. كنتم معكم عبير، دمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.